ونبدأ حكايتنا في طائفة الشيطان السماوي. وقتها بيكلم الكاهن زعيم الطائفة وبيعرفوا إن الإكسير اللي أخده بلا نفع أيضا، وبيقدم اعتذاره لزعيم الطائفة واللي بيكون شاب صغير في السن، ولكن بيقولوا زعيم الطائفة مفيش داعي لذلك، فهيجان الكين مش أمر سهل وده كله بسببي. وبعدها بيكلم نفسه وبيقول أيوة ده صح، إنها خطأي لأني ولدت بدانتيان سفلي متضرر، وده خلاني عاجز عن تنمية قوتي الداخلية، ولهذا اعتمدت فقط على الفنون الشيطانية للوصول لمنصبي كسيد الصغير لطائفة الشيطان السماوي، وفعلت كل هذا لأكافئ سيدي. وبعدها بيقوله زعيم الطائفة واصل في عمل الدؤوب. وبعدها بيتمشى بطلنا وبيقول إن عقار عشية هي بينج لم يعطي أي تأثير أيضا، بس أكيد في شيء يمكنه علاجي، ولكن هو فين؟ وفجأة بيكلمه شخص وبيقوله مرض فترة يا سيدي الصغير، وهل كنت بخير في غيابي؟ بيرد عليه زعيم الطائفة مرت فترة حقا يا عم تشون، يبدو ان هذه الجولة خدت وقت طويل. بيقول له عمه تشون يجب عليه العمل بجد كنائب السيد مهما كنت قاصرا من اجل ازدهار طائفة الشيطان السماوي. بيغادر بطنه وبيقول له بنظرة كلها شك ارى ذلك، انا ممتن لعملك الشق يا عمي. وبيذهب لغرفته وبيقول بكل غضب تشون هاجن ذلك التعبان اشك ان هو ذهب في جولة عادية فقط ولازم يتخذ إجراء قبل ما يفعل أي شيء خطير، ولكن فجأة بشعر بشيء. وبعدها بيقول لما أتوقع هذا أن يفكر في استهدافي وأنا في قاعة السيد الصغير، فكرت إن طعم الخمر مميت، انتم أيضا هنا للشرب. وبيظهر من خلفه مغتالين وبيهجموا على بطننا جميعا دفعة واحدة وبيخترقوا جسمه، ولكنهم بيتفاجئوا إن ده كان وهم. وبعدها بيظهر بطننا خلفهم وبيقول لهم مع ابتسامة لو كنت عايز تمسكني في غرفتي لكن عليك تحضير نفسك بشكل أفضل. بيتعصب المختالين وبيهجموا عليه بقوة ساحقة، ووقتها بيتعصب بطنه وبيخرج قوة ساحقة وبيهجم عليهم بسلاسل اللعنة وبيقتلهم في ثواني يا صديقي، وبيقول لهم هو ده أفضل ما عندكم وكابن أخيك القتالي. أشعر بخيبة أمل كبيرة في أدائك يا عم تشون وشيوخ الطائفة أيضا. ووقتها تشون والآخرين مصدومين إن هو لسه عايش مع إنه سممه بالسم القرمزي اللي يمكنه حتى يزيد بكرة بالكامل حتى النخاع، فازاي يستطيع أن يبتسم هكذا بعد شرب ذلك السم؟ يا له من وغد وحشي. ووقتها بيقوله بطلنا لو فقط جسمي مش ضعيف لكنت اخترقت دماغك زيهم. يا للأسف. بيقوله عمه تشون وانا كمان اشعر بالاسف لانك لم تقدر على فعلها يا ابن اخي. وبعدها يفكر مع نفسه لا يمكن السماح ليتيم لا يمكنه حتى استعمال فنون القتال ان يكون السيد، وكويس ان عندي اوامر من الاعلى بالقضاء عليه نهائيا. وهنا بيتجمعوا حواليه وبيستعدوا للهجوم وبيقول لهم بطلنا انتم جميعا جبناء حقا يا شيوخ الاعزاء، تهاجمون طفلا لا يمكنه حتى استعمال فنون القتال بعد تسميمه. بيقول له تشون بكل غضب شايف انك قادر على النباح حتى في هذه الظروف، ولو كنت صرفت بحذر اكبر واحترام ما كانش ده حصل. ولكن بيقول له بطلنا كفى هراء، مين هو اللي ورا هذا؟ بيتفاجئ شون وبيقول له انت قصدك ايه؟ القضاء عليك كان قرية انا والشيوخ. ولكن بيقول له بطلنا عارف اني ما عندهاش الجرأة للقيام بهذا، وهل كان سيد الاشباح ولا عشية الدم الرعدي ولا سيد الملاذ الشيطاني؟ لا ليس هذا، إنه فصيل من خارج الطائفة. أنت والشيوخ بعتوا من الطائفة للتخلص مني. بيتعصب تشونو بيقول له أيها الوغد إزاي تجرؤ على احتكاري، وبيهجم عليه بكل غضب، ولكن باطني يبتسم في وشه وهو بيقول له شكلي أصبت الهدف. يا سيدي ده هو تمن الثقة اللي كنت بتشيد بيها. بص ازاي هذا الأحمق طعننا في ظهرنا في النهاية وبيتعرض لضربة ساحقة بتدمر الجدار اللي خلفه. وبيقول له تشون مع اني مش زيك يتيم ولكنك لسه السيد الفخور لطائفة الشيطان السماوي، لذا هقدم لك خدمة وانهي حياتك بنفسي. بيقول له بطلنا لقد تأمرتم علي بالفعل فليه بتزعج نفسك بالتبرير مع اني اعتقد ان ده هو السبب اللي خلاك تدخل طرف تالت خارجي. بيتعصب تشون وبيقول له بكل غضب يون هوي انت مش عايز تموت بسلام؟ ما تقلقش هصحح اخطاء ابن اخي واجيب الازدهار للطائفة. وده بيخليه يضحك بطريقة هستيرية على كلامه وبيقول له حتى مع كل هذا انت لسه مش فاهمني، انت عملت جهد كبير لقتلي يا عمي ومع ذلك انت نسيت اي نوع من الاشخاص هو انا. بينزعج تشونو بيقول له بكل غضب انت رغاي حتى في انفاسك الاخيرة. وبعدها يون يبتسم وبيخرج شيء وبيتفاجئ شون ان هو سيف التنين الشيطاني وبيحاول يوقفها قبل ما يفعل التعويذة، ولكن فات الأول وبيخرج قوة ساحقة بترمي شون لبعيد.
ووقتها بيتفاجئ شون من كمية الطاقة السفلية اللي جمعها. معقول هو ناوي على شيء؟ ووقتها بيقول له هيون، في هذا السيف المصنوع من بقايا الشياطين السماوي الأول غرست كل قوتي فيه، ولهذا لما استعمل أي قوة لرد على هجومك الضعيف. ووقتها الشيوخ بيحاولوا يشكلوا الحاجز، ولكن فات الأوان، وبيفعل انفجار الجحيم وبيدمر قصر الطائفة بالكامل. ووقتها بيكلم يون نفسه في آخر أنفاسه: كنت عارف إن حياتي كلها مأساة، ولكن لم أتوقع أن أموت هكذا ثلج، إنه تماما زي ذلك اليوم. ووقتها بنلاقي إنه كان بيتعرض دايما للضرب والسخرية لما كان لسه مجرد فتى، وبيسخروا منه عشان الدانتيان الخاص بيه كان متضرر، وكل ما فعلته هو مشاركة ما أستطيع رؤيته، ولهذا اشتعلت غضبا ولم أكن صبورا كفاية. ووقتها بيمسك حجر وبيقفز لعند اللي كان بيتنمر عليه وبيكسر في دماغه، وده بيخليه مطرد منهم وبيختفي بكل يأس منهم. ووقتها بطلنا كان بيشاهد أشباح في كل مكان، وفجأة بيظهر شخص من خلفه وبيقوله لديك عيون خاصة. بيتفاجئ إنه وصل خلفه من غير ما يشعر بيه، وبيعرف بعدها إن هو محارب خبير، وده بيخليه يفكر إن هو زيهم بيحتكروه عشان عيونه الملعونة. وهنا اللي يجده، ولكن بيقرب منه المحارب وبيغطيه بردائه، وبيعرفوا إن عينه مش لعنة ولكنها نعمة. ويوم متفاجئ من كلامه، ولأول مرة يشعر بالدفء من شخص. ووقتها بيسأله المحارب لو كان هيأتي معاه. بالفعل بيوافق الفتى، فبيسأله المحارب لو كان لديه اسم. بيقوله الفتى ان هو ما عندوش اسم. بيقوله المحارب اذا لإحياء ذكرى هذه اللحظة لماذا لو اسميك وان هوي؟ وهنا لقيت رغبتي في العيش، وكنت مستعد لفعل اي شيء عشان اساعد سيدي، ولكن بسبب جسدي اللعين انتهى بالامر في حالة هيجان الكي، وقبول الموت هنا هيكون اخفاقا منه. ولكن جسمي على وشك الانهيار ومفيش اي طريقة لانقاذه. ما عنديش الا شيء واحد فقط، وبيفعل الفن المحظور عكس مصير الحاكم البدائي، واللي بنعرف انها تعويذة كان بيستعملها الكهنة القدامى لتجنب الموت من خلال نقل ارواحهم لجسم تاني. ولكنها اعتبرت تعويذة محظورة لانها دايما تفشل، وحتى عملية النقل الناجحة عادة تؤدي للموت لما تكون الروح غير متوافقة مع جسمها الجديد. ولكن ما عندوش خيار تاني، وبيقرر يراهن بحياته وبيفعل التعويذة. وبعدها بيسمع أصوات حد بيصرخ في وشه، وبينزعج من أصواتها جدا، وبعدها بيشعر بألم في كل جسمه. وهنا بيدرك إن هو نجح في نقل الروح. ووقتها بيلاقي سيدة بتوبخه وبتقوله بكل غضب: تانج وون هوي، وهل تستمع حتى إلي؟ إلى متى ستبقى هكذا في الأرض؟ هيا ينهض. بالفعل بينهض هوي، وبيتفاجئ إن اسمه الجديد هو أيضا وون هوي. ووقتها السيدة متعصبة جدا منه وبتضربه بكل غضب، ولكن بطل بيمسك ايديها وبيقول لها بكل غضب: راحة أنفاسك كريهة، لذا امشي من قدامي يا عمتي. وده بيخلي السيدة متوترة ومندهشة من أفعاله. كيف تجرؤ على هذا وعدم احترامي؟ لا تفكر حتى في المغادرة من هنا. وبتغادر وهي متعصبة جدا من تصرفاته. وبعدها بياخد بطل راحة شوية، وأخيرا ارتحت. وبيعرف من ذكريات جسمه إن السيدة اللي كانت هنا هي زوجة أبيه، والتعويذة تعمل فقط مع الجسم الميت حديثا أو اللي على وشك الموت، وده معناه إن هو مش ابنها الحقيقي. ومع ذلك إنها تضرب شخص حتى الموت، ومع إن حياتي السابقة مليئة بالشقاء، ولكن هذا تانج وون لم يكن لديه حياة سهلة أيضا. بالإضافة إن الجسم ده غير مدرب، إنه ضعيف جدا، العجب إن هو مات، ولكن في شيء يمتلكه هذا الجسد ولم يكن لديه لما كنت يون وون، وهو الدانتيان السفلي. وفي حياته السابقة استعمل التقنيات الشيطانية لبناء الدانتيان العلوي، بالإضافة لبصره الحاصد اللي يمكنه التحكم في الأشباح والأرواح. ودلوقتي حتى الدانتيان السفلي يمكنني تدريبه، ولكن لازم أدرب نفسي لحماية سيدي، وأنتقم من لو غدر لصخرة من طائفة الشيطان السماوي، وأعرفهم من الذي عبثوا معه. وبعدها بنعرف إن عائلة تانج هو واحدة من العائلات الستة الكبرى، وبيت الهيمنة في شوان. وفي الغرب مكان طائفة كوان لون، والجنوب مكان طائفة تيان لونج وتشانج وطائفة السموم الخمسة، والشمال هو خط مواجهة مع طائفة الشيطان السماوي. واللي ساعد عائلة تانج على الهيمنة على مدينة شوان هي فرقة العاصفة العاتية، وزعمها ملقب بسيف العاصفة تانج هوشان. وهذه العائلة اللي أسسها جنب فرقة العاصفة العاتية فرع التسعة تنانين المتفرعة من عائلة تانج السماوية في شوان. وكان لدى تانج هوشان 3 ورثة، 2 منهم من زوجته الشرعية وهي السيدة جونج، الابن الأول تانج جيو جين، والابن التالت تانج يو تشانج. وبالنسبة للابن التاني فهو ابن غير شرعي من خادمة، ويون اتولد في هذه العائلة كابن غير شرعي تانج وون هوي. ووقتها الخادم بيوبخ تانج هوي على اللي عمله في زوجة أبيه،
وبيقول له اذهب وتوصل الرحمة بسرعة. ووقتها بيفكر بطنه وهو بيسمع كلامه المزعج، حتى لو كان ابن غير شرعي ولكنه لسه ابن زعيم العشيرة، يعني مرشح للخلافة، ومع ذلك يحتكروا هذا الخادم. وهنا بيرزعوا على محترم بيحدفه لبعيد، وده بيخلي الخادم متعصب منه وبيهدده ان هو هيبلغ السيدة. فبيكمل عليه تانج ضرب، وحرفيا بيفرمه يا صديقي، ومش مخلي في وشه اي حتة سليمة من كل الضرب اللي خده. وده بيخليه يحترم بطنه ويخدمه كويس. وهنا يبتسم تانج في وشه وبيقوله اذا احضر الاشياء اللي طلبتها منك. بيترعب الخادم من تعابيره وبيستأذنه وبيهرب بسرعة. ووقتها بيلاحظ تانج ان ايده متخدرة فقط من شوية صفعات، وده بيخليه منزعج من جسمه الضعيف. بالإضافة إن هو ما عندوش ولا حليف واحد داخل العشيرة. وافترض إن الخطأ في هذه العامة، لأنها كانت حابسة وعزلة عن العشيرة تماما. ولكن لو استمر هذا فهيكون من الصعب التحرك في العشيرة، والحل الوحيد عنده هو تنمية قوته. ولكن عنده مشكلة إن الفتى بالفعل اتعلم تقنية صقل عشيرة تانج، وتقنية معلمه هي سيوف الشيطان السماوي، ولا يمكن تعلمها جنب أي تقنيات زراعة الخاصة بالطائفة الأخرى. ولو اتعلم التقنية الشيطانية فده هيأثر على الدانتيان الخاص بيه، ولكن باستعمال الذكريات المخزنة في الدانتيان العلوي ساعد إنتاج المعلومات الموجودة في ذاكرتي في المنطقة المحيطة. وده هيخلي فيه مساحة افتراضية، وساعتها يمكنه إعادة إنشائها لتكون مكتبة لتقنيات طائفة الشيطان السماوي. وبعدها بيفكر في تقنية مناسبة لحالته، وبيلاقي فينا جوهر التنين السام، واحد محاربي عشيرة تانج تم نفيه وانتهى أمره في الطائفة الشيطانية. وهناك ابتكر هذه التقنية لتعلم فن السموم الخاص بالطائفة الشيطانية، واستبدل كيس شيطان بكيس سموم ليتعلم فن الطائفة الشيطانية، مع انه بالفعل معتاد على تقنيات عشيرة تانج. ولو استعمل فن جوهر التنين السام لتعلم التقنيات الشيطانية فإن يشك أعضاء عشيرة تانج به كثيرا. ولكن المشكلة إن هو لازم يتحمل ألم شديد عشان يكسب كيس سموم. على أي حال أنا مندهش لأن بصر الحاسد استيقظ. لحد إمتى هتقف هناك تحدق بيه؟ عارف إني كنت دايما وسيما في كل من حياتي السابقة والحاضرة، ولكن حتى أنا سأشعر بالإحراج لو حدقت بيه لفترة طويلة. صح يا عم تشون. وأيضا يوم سعيد للشيوخ. بتتعصب روح تشون وبتقوله بكل غضب: أنت فقدت عقلك؟ إزاي تجرؤ على إخضاعي؟ والجميع متعصب ان بطنهم مأيد أرواحهم. هو عمال تانج هو عمال يسخر منهم، وده بيخليهم متعصبين جدا. فبيسحب تانج عمه تشون بكل ذلة عنده وبيقوله انت مش عارف قوتي يا عمي. بيتفاجئ تشون ملك الأشباح معقول كان بهذه القوة طوال الوقت. بيقوله تانج لو بقيت شبحا هكذا للأبد فلن تنضم لدورة التناسخ. انت مش عايز ده صح؟ بيتعصب شون وبيقول له بكل غضب: عارف انك عايز المعلومات اللي معايا، بس لو كنت عايزها فلازم. ولكن بيوقفوا تانج قبل ما يكمل كلامه وبيقولوا ان هو مش محتاجها، وعند الكثير من الاشخاص اللي يمكنهم اخباري. وهنا بيحاول تشون لحبة الشبح وبعدها بياكلها، وده بيخلي الشيوخ خايفين جدا. ووقتها يوم بيعاني بعد التهامه لحبة الشبح، وبيتفاجئ الشيوخ ان هو لسه واقف مع انه اكل هذه الحبة. وهنا بيقول لهم تانج ودلوقتي تشون اصبح اساس فن جوهر التنين السام، وبيهددهم بإطاعته. واللي هم عارفين كويس ايه اللي هيحصل لهم. بيترعبوا جدا وبيعترفوا بكل اللي عندهم، وبيعرف منهم ان هم اتبعوا اوامر منظمة وتسمى الجمعية. فبيسألهم يانج وهو بيلعب بأرواحهم لو كان ده صح. بيقولوا هم خايفين ايوه، ورفضوا الكشف عن اي شيء عن نفسهم. من فضلك صدقنا. بيفكر تانج الطائفة الملكية للشياطين السموم فكر ان سيدها هو القديس المتجسد، والشيوخ كانوا بيقدسوه وجاءوا للقضاء عليا لاني كنت بدمر سمعة قديسهم. على الاقل كانوا يخشون اعضاء الجمعية اكثر من سيدهم. فكرت انهم وقعوا ضحية لمكائد الطوائف المعادية، ولكنهم ما يغيرون الاجساد، وهم اشخاص تفوقوا على البشر وبيحاولوا يتسلقوا برج السماء. انهم انصاف حكام ذو قوة هائلة ويمكنهم فعل اي شيء تقريبا. يبدو ان العقل المدبر اقوى مما تخيلت، وده بيخلي بطني يسرع من تعوده على السموم. وبعد شهرين بنلاقي سيدة غاضبة جدا ان تانج هو لسه عايش. بيقول الخادم ان هو لم يعطيه اي طعام ابدا. بتقوله السيدة بكل غضب كان لازم يكون زاحف في اقل من 3 ايام ويعترف باخطائه. وهناك بالفعل شائعات اني قتلته وارتكاب خيانة في العشيرة، وزعيم العشيرة هيزورنا قريبا. ازاي يمكن مواجهته لو سمع هذه الاشاعات؟ على اي حال هو طلب منك ايه؟ بيقول الخادم ان هو طلب معلومات عن الوضع السياسي وعن الفرق الشيطانية. بتتفاجئ السيدة لم يكن مهتما بهذه الامور من قبل. تغير كثيرا في الشهرين اللي فاتوا. معقول في شخص بيدعمه ومع انه عديم الفائدة،
ولكنه في النهاية ابن زعيم العشيرة، ولو ترك انطباع كويس في زيارة زعيم العشيرة هيتمكن من الحصول على منصب داخل العشيرة، وأكيد في الكثير عايزين يستغلوه. ومع ذلك فهذا الاهتمام هو ما يجب أن يحصل عليه ابني. ازاي أجرؤ على المحاولة في السلب منهما؟ وبعدها بيكلمها الخادم وبيعرفها إن ابنها وصل، فبتقول لخادم تانجو هوي بالمغادرة الآن. وبعدها بيخش ابنها وبيقدم احترامه وبيسألها لو كانت كويسة. بتقوله السيدة إنها كويسة، يبدو إنك عملت بجد، تعالى واجلس، لأي مستوى وصلت في التدريب؟ بيقولها تانجيو بكل فخر مع إنه لم يكن بالكثير ولكن على وشك إتقان الأسلحة المخفية. بتقوله السيدة كويس، ده المتوقع من ابني. بيقولها تانجيو سمعت بموضوع هذا الفتى اللعين وأنا في طريق لعندك، أليس ندما حتى بعد كل احترامه لك؟ بتقوله السيدة كل ما أفكر في الأمر بيجيلي صداع ومش عارفة ماذا يدبر. فبيقول لها تانجيو أظن إن في حد بيساعده. بتقوله أمه وأنت أيضا مفكر كده؟ بيقول لها تانجيو ليس لديه الكثير من الطاقة الداخلية ولا يأكل أو يشرب، أكيد لا يمكنه الصمود لشهرين. أكيد في حد بيعطيه إكسير في السر كل ليلة، لذا أريد أن أوصي بانضمامه لزيارة زعيم العشيرة. بتتفاجئ السيدة وبتقوله أنت ليه تفعل هذا؟ بيقول لها تانجيو لو كان بيلعب في نطاق أكبر فأكيد الجاني المختبئ وراه هيتحرك أيضا. بتفكر السيدة في كلامه وبتقوله معاك حق، وساعتها هيظهر الشخص اللي خلفه عشان ياخد الفضل لنفسه. بيقول لها تانجيو صح، وفي هذه اللحظة نقبض عليهم جميعا. ولكن بتقوله أمه بس كده هيفكر زعيم العشيرة إننا مش قادرين نسيطر على حتى ابن لقيط. فبيقول لها تانجيو يا أمي مهما فعل الجاني فماذا يمكن أن يفعل ابن لقيط؟ ولو عمل أي مشكلة فعليه تعليمه كأخ محب، وحتى لو استعمل الجني حيلا فمستوى الشخص اللي اتعلم فقط فن طاقة العشيرة اللي يمكن حتى للخدم منخفض المستوى تعلمها أكيد مش عالي جدا، صح؟ في الجانب التاني تانجي بيضرب في غرفته وبيخرج قوة ساحقة